هذه اسمها la minoise، تسهل علينا بزاف صوالح. مثلا ها تملسها مليح، نفوتوها منا، هوب تحبسها وتعاود تطلقها منا. هاكا راهي خبزتنا واجدة، parce que لو كان ما نحبسهاش هنا وتخسر تولي عيانه كاع. هاكا هوب نطلقها منا، ها هي خبزتنا واجدة. quantité راه عندي العبر. هذه أطول خبزة على خدمتها هنا. à chaque fois ندير الفرينة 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 هكاك باش ما تلصقناش العجينة تاعنا. والحاجة الزوجة c'est que ندير البيض، والبيض le rôle تاعي يرجعها لنا مذهبه. والمرحلة الاخرى تالي اللي هي ندير لهم كاين هنا الجنجلان وال حق هذاك يسموه الكحل سانوج، نسيته نسيته نسيته، وجنجلان bien sûr. البنه صحة و image ثاني نظره صاحبي. و la technique اللي تعلمتها اليوم اللي هي تضرب هنا زوج ضربات، parce que الا كانت لاصقه شوية شي يديروا هما ما يولوش لاصقين. voilà الخبز remarquينا باللي parfois حتى يبقى ويترمى. l'avantage كبير كي تكون restaurant مليحة يطيب الخبز هو بيده، non seulement يجي بنين وما يبقاش، parce que انت طيب la quantité على حساب la commande، وزيد كي يكون عندك ال four تاع الحجرة تخرج البنه ما شاء الله.